مساء الخير، اهلا وسهلا بيكم معايا. انا سمر القزاز. تعالوا نعمل مع بعض النهارده وصفه مختلفه عن كل الوصفات اللي عملناها قبل كده. ممتعه ولذيذه جدا جدا. هنعمل كمان تركه معينه فيها علشان تنقل معانا الطعم لمكان تاني خالص. هقدمها مع فراخ، تقدروا تقدموها مع لحمه، تقدروا كمان تعملوها روديحي كده برضه هتبقى طعمها جميل جدا. خلونا ندخل على طول في الطريقه. يلا نبدأ. بسم الله. اول حاجة جهزتها عندي، جبت حلة حطيت فيها شوية من الزيت، وكنت محضرة عندي الخضار بتاعي. قشرت الجزر وقشرت البطاطس وقطعتهم مكعبات زي ما انتم شايفين بالحجم اللي قدامكم ده، وبدأت انزل بيهم على الزيت علشان انا عايزاهم ياخدوا لون خفيف. انا في المرحلة دي ما بسويش، واكيد انتم شايفين حجم الخضار بتاعي كبير ازاي. كل اللي انا عايزاه ان هم ياخدوا لون، مش اكتر من كده. خرجت البطاطس والجزر، وفي الوقت ده كمان كنت محضرة البتنجان الرومي. غسلته كويس وقشرته زي ما انتم شايفين. انا بحب اسيب جزء من القشرة بتاعته، في ناس بتحب تتخلص من القشرة كلها، ده على حسب رغبتكم. وبدأت ان انا اقطعه مكعبات واحطه في مصفى وارش عليه ملح. الملح بيعمل على حاجتين، بخليه يتخلص من السوائل اللي جواه علشان ما يشربش زيت معانا وقت القلي، وكمان بيحافظ على اللون بتاعه ما يسمرش طول ما هو لسه ما دخلش فيه الزيت. بعد كده بدأت خلاص ان انا اخرج البتنجان زي ما انتم شايفين. عايزاكم تشوفوا قد ايه انا بحط كميات قليلة قوي من الزيت، يعتبر انا بشوح الخضار بتاعي ما بقلهوش. لان دي حاجة برضو مهمة جدا. احنا عايزين برضو بقدر الامكان الاكل يكون صحي، مش شارب زيت، ولا ان انا بقلي كل الخضار في زيت غزير. هركن الخضار بتاعي على جنب. طبعا زي ما انتم شايفين انا بخرجه على مصفى عندي، وهبدأ انزل بقطع الفراخ بتاعتي. ما تبلتهاش ولا اي حاجة خالص، غير ان انا غسلتها كويس وحطيتها في محلول النقع وشطفتها وحطيتها في مصفى تتصفى تماما. بعد كده نزلت عليها برشة من الفلفل الاسود، رشة من الجنزبيل البودر، وكمان رشة من الملح. بدأت انزل بيها على نار عالية، وكمان طبعا الحلة كانت سخنة معايا فاخدت لون معايا بسرعة. وقلبتها الناحية التانية، وبدأت كمان انزل عليها برشة من الفلفل الاسود والجنزبيل البودر، وكمان رشة بسيطة من الملح. الفراخ عندي وصلت للون اللي انا عايزاه. بدأت انزل عليهم بقطع من الجنزبيل الفريش، قطعتها مش مفرومة ولا اي حاجة خالص. وكمان هحط معاهم كام فص من الثوم، حوالي 10 فصوص مثلا ولا 8 فصوص من الثوم برضو صحيح. ونزلت عليهم كمان بتقريبا نص كيلو من تسبيكة كده بعملها بالبصل والطماطم، ما بحطش فيها توم، وبحطها في الفريزر عندي. يعني بحمر البصل وانزل عليه بالطماطم لحد ما تتسبك، وبعد كده تبرد بحطها في الفريزر عندي لو استخدمها في محشي او في طبيخ ولا حاجة. ولو احتجت ازود توم بزود بقى توم فريش، سواء التوم مفروم او توم صحيح زي ما حطيته قدامكم. وكمان لو مش حابين تزودوا الثوم ني، لو انتوا هتشيلوا التسبيكة بتاعة البصل والطماطم في الفريزر، تقدروا الثوم قبل ما تحطوه تشوحوه كده في نص معلقة بس من السمنة او الزيت زي ما تحبوا، وتضيفوه على الطبخة بتاعتكم. في الوقت ده انا نزلت بالمية المغلية، وهبدأ اسوي الفراخ بتاعتي الاول. نزلت هنا بالبهارات بتاعتي، حطيت نص معلقة من الفلفل الأسود، وكمان معلقة وربع من 7 بهارات، معلقة ونص من بهارات الفراخ، وحطيت الملح بتاعي وربع معلقة بس من السكر. وسبت الفراخ تستوي سوا كامل زي ما انتوا شايفين، وبدأت اخرجها عندي في صينية، لاني هدخلها الفرن تاني وهديها وش الشواية.
انا مش عايزة احط الخضار مع الفراخ، ولا حابة اني اسيب الفراخ كده استكفى بالتحمير بتاعها في الاول. انا هدخلها الفرن تاخد وش الشواية، وفي الوقت ده خلاص هنزل بقى بكل الخضار بتاعي. لحد دلوقتي كل اللي فات ده عندي عادي جدا، وفي الاخر هيطلع معانا نتيجة هايلة جدا وممتازة قوي قوي. ولكن في هنا تركة معينة انا ضفتها، فعلا فعلا نقلت الطعم معايا لمكان تاني خالص، بجد من احلى ومن اروع الاكلات اللي ممكن تجربوها وتعملوها. جبت عندي بصل القوارمة المخلل، وكمان القرنبيط المخلل، وعليهم كوباية من مية المخلل. بجد ضفتها على المكونات بتاعتي او على حلة الخضار بتاعتي، بجد نقلت طعمها لمكان تاني خالص، من اروع الوصفات اللي ممكن تجربوها. صدقوني انصحكم لازم تجربوا الوصفة دي. وسبت الكلام ده كله يغلي مع بعضه او يستوي مع بعضه وياخد طعم بعضه، وفي الاخر قدمتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وادي كمان الفراخ بتاعتي بعد ما اخدت وش الشواية. بجد قد ايه هي وصفة جميلة جدا، وطعمها لذيذ وممتع ومختلفة تماما عن كل الوصفات اللي ممكن تكونوا عملتوها قبل كده. اتمنى الفيديو النهاردة يكون عجبكم. اتمنى كمان ما تنسوش تعملوا لي شير كتير كتير، وكمان سبسكرايب للي بيشوفني لأول مرة على اليوتيوب، وكمان فولو ولايك وشير على صفحتي على الفيسبوك. ومتشكرة جدا.